ضحكة ونص وجعة. الاسم جا من فرحتنا في بلدنا رغم وجعتنا. حاولنا نطرح قضايانا بشكل مختلف، قلنا في كل مرة نتناول قضية، في كل حلقة يكون في ضحكة لكن نص وجعة. محتوانا بسيط، إنتاجنا كان إنتاج شخصي، تعبنا وفترنا شقينا عشان نحاول نقدم شيء بسيط في رمضان ونحن من داخل كرري، أرض الصمود، أرض الانتصارات. فرقة ليالي الكوميديا، ضحكة في الزمن الصعب. تعال هنا ومتضايق، تعال هنا ويا رايق. يا سلام يا سلام، ده الرايق وصل حالات الرايق. والله ما شاء الله جبنا جابها نص كده، شفطيها هناك ولا شنو؟ ما اخذت شفطة لكن البوم بسيط. هو حال الحرب لكن بكره تزبط ان شاء الله. والله اهل مبروكه، جبنتك مظبوطة وسكرك ذاته مظبوط. سبحان الله، حالتي كبيت السكر بسيط. يا سلام، صطيه اي دم السكر ذاته. ما انت يا شلاقة. يا سلام عليك، يا سلام. والله يا فلسفة ويا شوربة. انا شمارة الحلة دي ما بدورة وانتوا عارفيني ولا بريدة، لكن شلاقه ده عنده نسيبه لا اله الا الله. دي مالا؟ تلقى العقرب وتلقاه هي تقتله هي تخلي العقرب. لا اله الا الله، دي مرة فقر والله. يا اخي فقروا بس، نسيبتي دي ما جلابية. اوه نسيبتي، نسيبة السجم. مرة فقرية، الله أكبر عليك. أرحى يا حمار السجم. شهد يا بنتي، شو اللي عايشة فيه ده؟ دي هي تعيشي فيها؟ لكن يا ماما ده ما وضع الحرب. هي ما تقول لي وضع الحرب، راجلك ده قادر يعيشك في الوضع اللي انت كنت عايشة فيه؟ مرحبا، ما قادر، شوف لك صرفة ثانية. لكن يا ماما شوف صرفة كيف. تشوفي بكرة عايزك تزيده. لكن يا ماما برضو ولا كلمة. اسمعي، برسل لك بنكك، متى محتاجتي تتصرفي مني، شيلي قروشك تجيني. طيب يا ماما اشربي مويه. انا اشرب انا في البيئة دي؟ 300 هاي نزل، ما عندهم قروش، ما عندهم قروش. نزل السيد طلس حبيبي والله، والسيد شوربة حبابك منورين والله، بنورك والله، الله يكرمك. عالم الإجرام هنا، نبدأ من هنا. اسمعوا كلامي يا زول، أنا ما قدرت شغل، لكن أنا ذو النصيحة. وشغلتكم اللي بتعملوا فيها دي ما بترضي الله ولا بترضي الرسول. الناس جاية ناسها وإن زلت وإتهانت في محل جايين ده، وجايين راجعين هنا عشان يلقوا الأمن والسلام في أرض الأمن والسلام. ما نحن اديناهم بيوت ب 300 بس. لا حول الله. هسه أسألك سؤال، أنت فرقك منهم شنو؟ فرقك من الزول اللي بيشرك وبينهب الناس شنو؟ أنت ذاتك واحد من الظواهر السالبة للبلد دي. أي والله كلامك صح، كلامك صح. أسمع كلامي يا طلس. سامعك يا طلس، ما تطلصني. ما بطلصك. وشوربة ده ما يشربك. والله والله اقسم بالله نحن قاعدين 250، انا خليتها 250. والله 300 ما زيدك. اسي اسمعوا كلامي، ولا 250 ولا 150. نحن في الحلة دي طلعنا قرارات انه اي بيت هنا في الحلة لازم نسكن فيه اسره، ومجانا لوجه الله بعد استئذان اسياد المنزل واصحاب الحق. يا سلام يا شلاقة. عليك المبروكة. ولا مبروكة ولا يحزنون، حمارك ده لا مأكلني لا مشربني، أنا بعد كده فترت منك ومن حمارك وماشية بيت أهلي. دقيقة براسي حماري دخلتني في الموضوع ده. أنت مسوي لي حمارك ده كل مرة طالع بلا مأكلني ولا مشربني وأنا ماشية بيت أهلي. أنا وحماري؟ أنت وحمارك وأنا ماشية بيت أهلي، ما قاعدة معاك تاني. هذا شنو الراجل الفقر ده يا إخواني؟ همرة أصبري ماشية وين؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا قال الحرمة دي. لكن يا مبروك ما تخاف، ما مشكلة، المشكلة ما فيك، البركة في حماري ده.